السلام الاخوان، تبارك الله بخير، كلشي بخير. نبداو الفيديو كما العادة، غنبداو مع عبد الهادي. الحاج. مع الحاج، مرحبا بكم عنده. شرفنا. لا شرف القاضي وزارة الحسن. مرحبا بك. اللي بغيتو الصوصيط، بغيتو اللحم، كلشي موجود. الضلعة. مرحبا مرحبا. يلا. مرحبا. عادي راه تيموت على الكبده. الله يحفظك، هو حنا تنموتوا عليه. الله يحفظك. ها هو الدري رحبنا عنده في الدار ديالو. هاك خويا ايمن، مرحبا، تابوناو معاه. الدري ظريف، الله يعمرها دار. اجي ايمن. هذا شفت تكلموا. تابوناو عند ايمن، الظرافات والطربيه كلشي فيه. شغلوا غير الجرس وديروا j'aime. الله يحفظك. تبارك الله على خويا ايمن. الله يحفظك، رحبنا عنده في الدار ديالو. مرحبا بك اخويا. مشينا عنده. مرحبا بك اخويا ايمن، تحية سيف الدين. الله يحفظك. عند ايمن الخطابي، تابوناو معاه، راه الدري ظريف وزوين. la chaîne، الجرس الجرس j'aime. الله يدير الخير. تبارك الله خوك ما عليكم. يغرك صاحبي. نيشان. الله يدير الخير. الله يدير الخير. المهم خوت، كمل كمل انت. الاخوان مرة ندير prank البوا. غنديرو شي prank عاوتاني. او بابا. مرحبا مرحبا خويا ايمن طابي، مرحبا بكم. تابوناو تابوناو، اللي ما آه، مابونيش خلاص. تابون. غادي ندير لهم كيفاش تابوناو. ها انتم الفيديو الجاي. يلا. الاخوان دابا هو نمشيو نشوفو بابا كيف. دابا هو داير كاميرا عنده، الكاميرا عند حيت هو داير يطفى ودير يطفى. يطفى الاول، راه نكمل لكم ديالو. قلت بابا كيبدل، ندخلو عنده دابا. دريس اش كدير؟ ندوش. يا كاش كدير فيديو؟ فيديو هاي هاي فيصل. الفيديو ديالنا بعدا مشينا بدلنا حوايج كدريس. خويا ايمن. سيف، سيف. مرحبا. سيف. مبروك عواشركم. خوتي تهلاو في ايمن، ديروا j'aime و commentaire، تباو كومونتيرات زوينين. الجرس الجرس. آه. ايمن راه بحال بواه، إيه والله عمرها دار. تهلاو فيه. الموفيطة الموفيطة والقنطجات، وزاد كمل المرض علينا، وقيل غنفارق الحياة. البلية غير البلية اللي تصبر فينا، كنسمع في قلبي دقات كتر من la dose خدينا. الميمة حسبي ولدك مات، غرقات به ديك السفينة. الازهر يا ميمون الحياة، يا الحالي جيتك نشكي، نشوف راسي نهرس المراية، ظالمة الدنيا في حقي، ما ينفعنيش اليوم الكاية، ما عندي والو في ملكي، اللي كانوا يقعدوا حدايا وبيدي كنت انا نسقي. دريس. خويا. غدا ان شاء الله العيد. غدا نصبحوا فاطرين ان شاء الله، وبدات بخير وعلى خير. اخوان مبروك عواشركم، داخل الوطن خارج الوطن، تنحبوكم كاملين. تابوناو مع خويا ايمن الخطابي، like abonner. like abonner. سيف الدين، احلى سيف مبروك الدين ولدي. عواشركم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله، ان شاء الله، وشي حجه لوالديكم. من هنا حتى الصباح. يلا. يا عيسى قد السنانه. لاباس. مريم مريم. لاباس عليكم. ها السنات. ها السنينات ها. فوقانيين اخرى كيضروني. باش كديروا ما قادين عليهم. يلا مبروك عواشركم. صحيحه لاباس. ورمضان مشى بحالو مسكين. عواشر مبروكه. ونبدا نسلم على وليداتي كاملين، على ايمن وعلى يوسف وعلى ناديه وعلى ايمان وعلى رشيده مرت خويا الله يرضي عليها، الله يرضي عليها، وكانت هي وليداتها، وفاضل وفاطمة الزهراء وسكينة وفاطمة الزهراء وكلهم ورانسي والسي محمد نسيبي كنسلم عليهم ومبروك عواشرهم، وسعود السعودية. الله مبروك عواشركم كاملين، والله يرضي عليكم والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم. بيس. سنينات عيسى ورينا سنينات. ها حنا قادين سنين لتحت والفوق، ولكن لتحت ما بغاش ديرو. لتحت راه باقي تيضرني. درتو فيا النفس ودرتو فيا النفس، والله يرضي عليكم. با با ابي خوتي، والله سيدي لا توحشناكم اقسم بالله، وهذا هو الواقع. هادي من عند خوكم عادل الميلودي كيقول لكم مبروك عواشركم، عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله الرحمن الرحيم. من العيد ان شاء الله غادي تكون القضية مزوره ان شاء الله. عرفتي ما شوف، ثقوا بيا، اي حاجة تشهيتو ديروها شحال هادي غير ديروها من عندي. انا نقول لكم داكشي ديال الله، كلشي ديال الله. عيشوا الحياة السعيدة، اللي بغى يربح العام طويل. راه ما بغينا لا رباح لا ولا، بغينا نعيشوا الحياة السعيدة، وبغيناكم تعيشوا معنا في الحياة السعيدة. واش هذا هو ال vrai ولا ماشي ال vrai؟ هذا هو ال vrai اخوتي، هذا من عند خوكم عادل الميلودي، راه كيقول لكم راكم كاينين ونموتوا لكم دائما. من عند السي ايمن شخصيا كيقول لكم راكم الشاشة بدون مناقشة وغاية بدون دعاية، top بلا فوتوشوب، وهذا هو الواقع الجميل. اذا باش غنكملوا هذا الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش نكملوه ها ما عارفين والو. المهم حنا راه ما عارفين والو، عارفين دابا حنا راه كنعيشوا، حنا راه اي حاجة كتكون شي. المهم اللي بانت راه حنا كندخلوا على غفلة، كلشي عندنا حنا على غفلة، يعني حياة طبيعية بلا تصاور بلا روايات بلا والو. كنعيشوا مع خوتنا بحال الا عادين غاديين معززين مكرمين، والحمد لله غاديين معززين مكرمين ضحك اللاعبين ناشطين، ما عندناش غرام ديال المشكل. اذا نكملوا عليكم الى الصباح، كلشي ديال الله. حياتك يا ولدي امرأة سبحان المعقول. سمعهم شي شوية. شنو نقول لكم؟ السلام عليكم. حنا راه انا وخويا ايمن ولد خويا وماشي صاحبي عادل الميلودي. شوف غاديين. اسمع دابا اللي عجبك راسك يدخلوا عندنا القناة. وين؟ نحطها لكم في ال commentaire الاول. اللي عجبكم راسكم دخلوا عندنا. صافي. يلا يلا تتقدم. تري لا لا لاي تري لا لا لاي. أول مرة تلاقينا شاركنا كلمات، القلب على مع القلب، وتما قلبي مشالي مشالي مشالي. كاين ولا ما كاينش؟ كاين. الا عجبكم الصوت ديالو دخلوا عنده. فين دخلوا؟ قناة. عطيتكم commentaire الاولاني بالرجوله، الا عجبكم صوتو، الا عجبكم ياك صافي كلشي ديال الله خير. يلا نكملوا ندخلوا الفيديو ديالنا نمشيو عند بو حتى الاخر. اخوان الجميلين الزوينين الغزالين، المهم حنا سالينا vlog معززين المكرمين، شو الاستوديو شو البلبلات هكا 4 ديال مع الجديد، دائما الجديد بما يفيد. الجديد ان شاء الله هو العنوان ديالو هو خليك بعيد، خليك بعيد، جبد راسك البلا في الخلطة، يعني ما تخالطش مع عباد الله، خليك بعيد، ما تخالطش مع، ما تعاشر حباب، ما دير صحاب غير اعتزل، فهمتيني؟ هنا في كتقول لي ولد الفقير محسوبة عليه اي غلطه، اللي تقول الحبيب غتلقاه سم وقاتل. راه يعني الجديد بما يفيد ان شاء الله الرحمن الرحيم، حتى هو غادي يكون بكلمات حقيقية، بكلمات جميلة. عارفين نتوما هذه الميلوديان ديما الكلمات الحقيقية. داكشي زوين الناضي كناضي، وهذا هو المفيد في هادشي كامل. اذا خوتي خواتاتي، ايمن ولدي يحبكم في الله، وكيعاود يقول لكم عيدكم مبارك سعيد، عيدكم مبارك سعيد. سعيد. هذه من عند الميلودي والابن ديال عادل الميلودي اللي كيحبكم من الحداده الى الحداده. وما عليكم حتى الصباح.